اهلا بيك. ها ايه ايه الاخبار؟ عديها بقى يلا، مش مشكله. ايه اهلا وسهلا الاخبار؟ بيك يا دكتور. الكلام بتاع المره اللي فاتت كان جميل، لكن قبل ما اجاوب على السؤال بتاع حضرتك انا بس عندي سؤال تاني. قول. احنا اتكلمنا في الموضوع المره اللي فاتت، موضوع الجهل، ويعني انا حسيت الموضوع اكبر شويه من اللي احنا اتكلمنا فيه، وحاسس ان هل الموضوع سهل ممكن يتحل بس بمجرد تفكير، ولا الموضوع معقد اكتر من كده؟ طيب انت فاكر احنا قلنا ايه في البدايه، في بدايه الجلسات؟ احنا قلنا انه احنا هندي نصائح وقائيه بتصلح كدعم نفسي، هم. بس اكيد في مسائل مرضيه هتحتاج انه الناس يشوفوا اهل تخصص. هم. لكن انا ازعم من تجربه يعني لا باس بها، يعني في يعني مش عايز اقول انها قصيره ولا عايز اقول انها يعني، انما تجربه لا باس بها. في ناس لما خدوا الكلام ده وطبقوه في حياتهم تخلصوا من مشكلات كان ممكن يعني يدخلوا بيها ويتحولوا الى مرضى نفسيين بجد. طيب يعني كما بين قوسين مرضى نفسيين كما يقول الكتاب، متشخصين. لكن مجرد معرفتهم في حته المدخلات وضروره التوقف عندها وعند ما يهم منها، والتعامل مع الجهل ودائره الجهل وعلاقتها بالخوف والقلق والاكتئاب، وده لما هنخش في المخلوقيه لسه هيتوضح اكتر واكتر ان شاء الله. انما جابت نتائج كويسه جدا. لكن ده لا يعني انه مجرد ان انا اقعد واعمل الكلام اللي قاله الدكتور يبقى انا، طب ماذا لو كنت محتاج جلسه متخصصه نوعا ما؟ لان انا مسالتي ممكن تبقى محتاجه يعني، مع فرق التشبيه، انا ممكن ابقى شرحت لك ازاي ممكن تعمل تفكيك لمكنه العربيه، بس المساله مش الكل ممكن يتقنها. او ممكن تبقى مكنه العربيه محتاجه الى اهل تخصص، هو مش المساله مجرد انك انت قريت المانيوال ممكن يعني. لكن علشان نبقى واضحين، لو حد عنده مرض نفسي او على اعتاب مرض نفسي بما لا يمكنه التفاعل مع ما نقول بطريقه سهله، لا طبعا ده حق نفسه عليه وحق نفسها عليه انهم يروحوا يشوفوا يعني شخص من اهل التخصص ويتكلموا معاه. طيب جميل. بالنسبه بقى الواجب الواجب بتاع المره اللي فاتت، هو حقيقه انا يعني حاولت افكر فيه، حسيت الموضوع صعب شويه، بس بدات اركز في الناس اللي حواليا اللي عندهم حاجات نفسيه مثلا مأثره عليهم. انا بس عشان افتكر الواجب، هو كان الواجب انك انت تعرف ايه المجهول بالنسبه لك اللي ممكن يسبب لك مشاكل، صح؟ ايوه صحيح. أوكي. انا حسيت الموضوع كبير يعني في حاجات كتير كده ممكن الواحد يطلعها. أوكي. فبدات اركز في اللي حواليا، زي ما احنا اتعودنا برضو من المدخلات. فحسيت في بعض الناس اللي حوالينا عندهم بعض المشاكل النفسيه، مثلا واحد عندنا في العيله عندها بعض المشاكل النفسيه. لما ركزت ايه ممكن يكون السبب في ده، في قعده من القعدات كانت بتقول مثلا انها مش حاسه انها مش جميله قوي، فخايفه انه مثلا الشباب ما يجوش يخطبوها ويتاخر السن. وحضرتك عارف في الارياف ممكن الموضوع بيبقى بيفرق. وبالتالي احنا بنتكلم، ده مثال جميل. لو نفككه شويه، احنا يبقى بنتكلم على خوف من عدم القبول، نعم، خوف من المقارنه، خوف من تاخر سن الزواج او استبطاء رزق الزواج. انا بحب استخدم المفردة دي اكتر، استبطاء رزق الزواج. طيب فدي محتاجه برضو تقف عند المعاني دي وتفكك المجهول اللي فيها. هل هي ستبقى على هذا الحال؟ طب لو بقيت على هذا الحال، هل هذه هي سنن السعاده فقط اللي موجوده في الحياه؟ يعني لو ما حصلتش عليها هتبقى كئيبه، ولا ممكن تبقى انسانه مطمئنه على ما هي عليه، ولو جت هتبقى في سعاده اكبر، لو ما جتش يبقى في حاله على الاقل من الطمانينه ممكن. وده هنتكلم عليه في المخلوقيه، بس ده مثال كويس. في عندك امثله ثانيه توقفت عندها؟ هو ده يمكن السؤال الابرز او المثال الابرز اللي قابلني يعني. طيب بص، احنا ممكن اقول لك كذا مثال انا يعني بضربه يعني للناس في الدورات والمحاضرات. هديك 3 امثله مختلفه. في يوم من الايام اتصلت بتقول لي انه بنتها فجاه بقى عندها اعراض وسواس قهري. الوسواس القهري هو عباره عن افكار زي ما قلنا بتبقى مسيطره على الانسان لدرجه انها تقهره على افعال معينه. ايه الوسواس عندها؟ فجاه بقت بتخاف من الجراثيم والميكروبات، وفجاه بقت ما بتقعدش في مكان لحد ما تتاكد انه باب الحمام مقفول. فقلت لها ممكن يعني تنديها لي اكلمها؟ كان على التليفون، وكنا بنتكلم على تليفون ارضي، تليفون بيت. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمك ايه؟ مش عارف ايه، بتعملي ايه؟ اوكي. ثانويه عامه، وكانت امتحانات الثانويه العامه قربت واحنا طيب. برضو داخلين على امتحانات ثانويه برضه
وده مثال كويس بالمناسبه، حكايه الثانويه العامه ومشكلاتها. بص، مشكله زي القرب من امتحان الثانويه العامه وصلها لفين؟ قلت لها انت بتخافي من الميكروبات؟ قالت لي ليه؟ قالت لي انا بشعر انه اي حد هيفتح باب الحمام الميكروبات كلها هتخرج وتبقى معانا وانا ما استحملش. قلت لها طيب، مش هخش دلوقتي في حكايه يعني في مساله الوسواس، لان دي قصه لوحدها، انما هم يميلوا الى تفخيم وتعظيم الافكار الصغيره. يعني كلنا ممكن يبقى عندنا شويه، لا هم المساله بتزيد عندهم. طيب قلت لها طب انا عايز اسالك سؤال، هو باب الحمام في له مفتاح ولا لا؟ قالت لي قلت لها والمفتاح ده له فتحه ولا ما فيهاش؟ قالت لي قلت لها والفتحه دي بتدخل هواء وتطلع ولا لا؟ سكتت. انا ايه اللي بعمله دلوقتي؟ انا بعمل لها مواجهه مع افكارها لاخر مدى. طيب بيسموه تعريض. قالت لي قلت لها طيب الباب ده قافل على الارض مباشره، لازق في الارض ولا في؟ اكيد في فرق. قالت لي لا في. قلت لها ممكن يعدي هواء صح؟ قالت لي قلت لها وانت داخله وانت خارجه وحد داخل خارج مش في هواء بيخش؟ قالت لها دكتور انت بتخوفني كده. قلت لها طبعا انا قصدي انا اخوفك. اكمل بقى. السماعه اللي انت بتكلميني منها دلوقتي دي سماعتك لوحدك ولا الكل اللي في البيت بيستخدمها؟ قالت لي لا طبعا الكل. قلت لها انت عارفه كميه الميكروبات اللي موجوده عندنا في بقنا، وبالتالي كميه الميكروبات اللي موجوده في السماعه دلوقتي؟ كده هترمي السماعه. لا طبعا. قلت لها طب اقول لك اكتر من كده، انت عارفه كميه الميكروبات اللي موجوده جوه جسمك واللي انت محتاجاها عشان تهضمي الاكل قلت لها فمن الاخر كده نتجاوز الهبل ده. ايه الحكايه؟ طبعا حصل فيه يعني شيء من التفصيل. الحكايه انها خايفه من الثانويه العامه، وخايفه تقارن ببنت عمها اللي جابت طب، وهي يا ترى هيطلع لها طب ولا مش هيطلع لها طب، وهتقارن في بنتهم جابت مش عارف. الانسان بيمارس حيله نفسيه فيروح رايح للوسواس علشان يهرب من مواجهه المساله الاصليه. طب ده بيبقى غصب عنه ولا؟ دي بقى قصه يعني، هل هو بيعملها في البدايه كادراك ويروح مطنش فبعدين يروح عارف زي اللي كذب الكذبه وصدقها؟ ممكن. طيب قصه ثانيه مثلا، جت واحده ظاهرها النقاب ومش عارف ايه المشكله عندها وسواس في الصلاه، ما تقدرش اول ما تقول الله اكبر كذا فكره ربنا وسب الذات الالهيه ومش عارف ايه. قلت لها طيب انا عايز اسالك سؤال، علاقتك بربنا ازاي؟ يعني تقدر؟ قالت لي انا، وما عجبهاش السؤال وبصت كده ان انا المنتقبه، هي ما قالتهاش بس لسان حالها انا المنتقبه تسالني علاقتي بربنا؟ قلت لها معلش يعني خدينا على قد عقلي بس قالت لي وما رضيتش تجاوب السؤال. فبقيت عامل زي محقق الشرطه، تيجي يمين اجيلها من هنا لحد ما حصرتها في الاخر انفجرت بالبكاء. ويعني واسمح لي اقولها كمان، بتكره ربنا وبتكره الحجاب وبتكره فرضيه الحجاب والقران والنصوص الدينيه، وبتكره باباها اللي اجبرها على النقاب، وجوزها اللي قاعد في العياده بره بيستناها اللي مش سامح لها انها تقلع النقاب. طيب وقالت بالحرف الواحد انا نفسي من بكره اطلع في الشارع واقلع وافرد شعري وابقى لابسه جينز ومش عارف ايه وكات. قلت لها ممتاز، نقف هنا. واحده عندها الافكار دي هتقول الله اكبر ازاي؟ قلت لها انت بالنسبه لك الله اصغر، فلما تيجي تقولي حاجه غير اللي انت مقتنعه بيها تروحي رايحه للوسواس لانك مش قادره تواجهي. ما كانش عندك الشجاعه انك تقولي لباباكي انا مش مقتنعه بالدين ده، انا مش مقتنعه باللي انت بتقولوه. واحده تانية جات لي عندها خوف شديد من الطيران، بس لازم تروح مع مامتها بريطانيا علشان مامتها عندها عمليات او حاجه زي كده. فقلت لها قولي لي انت متدينه؟ قالت لي علاقتك بربنا اخبار؟ نفس الحكايه. بقت ايه بقى؟ انا حافظه كذا جزء، انا مش عارف. قلت لها ما اسالكيش علاقتك بربنا اخبارها ايه؟ نفس انا بودي الولاد مراكز قرانيه. هي في الاخر ما بتجاوبش، يعني كان انا بقول لك تهرب من السؤال. انت بتحب باباك؟ انا كل يوم بقول له صباح. انت بتحب باباك؟ انا كل يوم برمي الزباله لما بقى. انت بتحب باباك؟ انت ما بتجاوبنيش. في الاخر لما قلت لها مستعده تشوفيه بدات تعيط. ولو مت جوزي هيعمل ايه؟ والولاد هيحصل فيهم ايه؟ قلت لها يبقى انت متعلقه بالدنيا تعلق يجعلك تخشين لقاء الله ونافره منه اصلا. لكن في الاخر بتقولي انا مسلمه وبحب ربنا. اخر مثل، جالي شاب برضو عنده اكتئاب شديد.
لما خدت وديت معاه في الكلام لقيت انه عنده مشكله كبيره بانه يكره نفسه لانه يقارنها من الصغر بالناجحين والمتفوقين وكذا، والتنميه البشريه برضه. وتنميه بشريه والتميز والمش عارف، لمجرد انه لما عرف انه انت مشكلتك الحقيقيه انك لا تقدر نفسك وبدا يعالج المساله دي، الاعراض اللي جالي بيها بدا يتجاوزها شويه شويه. فاللي انا عايز اقوله في الاخر حته انك انت تعرف ما هو المجهول بالنسبه ليك وايه الاولويات اللي ينبغي انك تعرفها، ده مهم جدا. طيب دكتور، الخطوه اللي احنا المفروض بعد ما نفهم بقى. جميل. احنا كل اللي فات بقى لنا بنتكلم حوالي يمكن 3 زيارات او 4 5 زيارات في المدخلات. ده كله بنتكلم على عمليه اسمها عمليه الحس، مجرد انك انت بتتلقى المدخلات دي وما بتعرفش بيحصل فيها ايه. طب ما الحل؟ تنتقل من الحس الى التفكير. هو الحس ايه؟ مجرد تلقي المدخلات. طب التفكير في اللغه العربيه في حاجه جميله، الراغب الاصفهاني عنده جمله رائعه في كتاب المفردات بيقول ايه؟ الفكر مقلوب عن الفرك، فالفرك للماده والفكر للمعنى. الله. يعني كلمه التفكير هي ايه؟ تفكيك، حاجه بتخش لك كده تروح انت مفككها محللها. طيب بس هنا في مشكله، احنا قلنا المدخلات كتيره مش كده؟ ايوه جدا. فانت لما تقعد تفككهم هيحصل فيهم ايه؟ هيزيدوا اكتر. هيزيدوا. وده اللي المشكله عند الناس، يقول لك ده انت دخلتني في مصيبه، انا كنت عايز استريح، التفكير ده بيصدع الراس وانا مش عايز اوجع دماغي. طيب فنقول له بس ده ضروره، لانك انت لو فضلت في الحس هتبقى من جماعه طنش تعش تنتعش اللي في الاخر عمالين بيطرقوا ابواب العيادات النفسيه واللي بقينا بنتكلم عليهم كل فتره، والشخصيه الضعيفه ودائره الجهل. يبقى انت مضطر تخش في التفكير. طب بس انا لو دخلت في التفكير يبقى في مشكله؟ لا، هي هيبقى في صعوبه في البدايه، لكن هي هتبقى الخطوات الاولى علشان تستريح بعد كده. انما لو فضلت في اللي انت فيه ده هتفضل دايما اسير للمدخلات ومش عارف توديها فين ومش عارف تعمل فيها ايه، وعندك كميه علامات استفهام ملهاش اجابات. يبقى ايه الحل؟ انك تتقن مهاره، ودي يمكن هتبقى الواجب بتاع النهارده او الروشته بتاعت النهارده، وهي مهاره التوقف، واللي انا بسميها نعمه الدهشه. الدراسات النفسيه بتقول ايه؟ الدراسات النفسيه بتقول انه اللي عنده القدره على الدهشه اكثر سعاده من غيره. ازاي؟ يعني انك توصل لمرحله انك ما تعتادش المسائل، يعني كل يوم لما تشوف القمر تبص كده وتقول ربي وربك الله، مع انك شايفه امبارح بس النهارده بتشوفه بنظره مختلفه، وكانك تدهش كانك بتشوفه لاول مره. في دكتور محمد ابو موسى، ما اعرفش تعرفه ولا لا، في الازهر. طبعا. عنده جمله رائعه تعجبني قوي. بيقول له كده للطالب اللي عنده، بيقول له يا بني أعيذك بالله أن تقرأ ما يدهش ولا تندهش. شوف الجملة، أعيذك بالله، يعني ده انت تبقى واقع في مشكلة انك تبقى شايف حاجة تدهش بس لا تندهش. ليه؟ لأنك ألفت المسألة. فمهارة التوقف يعني الواجب انك انت تحاول من دلوقتي لبكرة تشوف حاجة معينة عادة تعدي كده من غير ما تتوقف عندها. لا، توقف عندها. حاجة مثلا ألفتها بس المرة دي عايز تتوقف عندها وتشوف التوقف ده بيعمل ايه، ازاي بيتفكك المدخل ده الى حاجات كتيرة. دي لو عرفت تعملها هننتقل من مجرد الحس الى التفكير، وساعتها نبدأ على خطوات عتبات الإنسانية. لأن احنا قبل كده كالأنعام بل هم أضلوا سبيلا. احنا عايزين نخش في الإنسانية شوية بقى. تمام ان شاء الله. جاهز؟ جاهز ان شاء الله. يبقى نشوفك بكرة وتكون حال الواجب. ان شاء الله. نراك على خير ان شاء الله. شكرا.